السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في جزء آخر من سلسلة تصحيح وطني محاسبة الدورة العادية ديال 2018. كنعتذر أنني تأخرت شوية باش ندير هذا الجزء هذا نظرا لبعض الانشغالات، دونك هذا بيريود ديال الامتحانات وهذا، دونك كنعتذر. الوغ نبداو على بركة الله. الجزء الثاني او الدوسي نيميرو 2. Donc شنو كيقولوا لنا؟ قال لك pour la réalisation de certains travaux d'analyse comptable relatifs à l'exercice 2017, l'entreprise BTA vous remet les documents et informations ci-après. Alors, document numéro 1, données de l'exploitation, extrait du tableau. Donc, on a TFR, tableau d'exploitation différentielle ou autre information. Donc, à d'autres informations, c'est de l'albamzien. Donc, je nous faire, seule la variation des stocks de produits est considérée comme produit variable. Le chiffre d'affaires de l'entreprise est réparti régulièrement sur les 12 mois de l'année. Mezien. Dossier numéro 2, on a extrait tableau de redressement et de reclassement. Autre information, donc, on a indicateur de la situation financière, on a le fonds de roulement liquidité, on a le ratio de financement permanent, on a l'indicateur de la situation financière de l'exercice 2016, donc, fonds de roulement propre. مزيان. Alors نبداو على بركة الله. السؤال الأول، travail faire compléter l'extrait du tableau de formation et résultats. Donc l'annexe numéro 5 page 4. Voilà, donc هو هذا الطابلو خصنا نعمروه. كيفاش غادي نعمروه؟ دونك نتابعو معايا كيفاش غادي نعمروه مزيان. الطابلو هذا راه كاين في البلان كونطابل كيفاش كيعمر. دونك شنو عندنا حنا هنا؟ عطاونا فون دو مارشانديز، اشا دو مارشانديز، عطاونا شحال كيساويو، عطاونا فون دو بيان سيرفيس برودوي، عطاونا فارياسيون دو ستوك، immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même عندنا والو، عطاونا اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور، عطاونا اوتر شارج اكسترن. هادشي عطاو لينا ومطلوبنا نعمرو. دونك خصنا نعمرو لا مارج بروت سور فونت اون ليتا. دونك لا مارج بروت شناهي؟ هما لي فونت موان لي زاشا ريفوندي دو مارشانديز. دونك غتعطينا 250,000. برودوي او البرودكسيون دو ليكزارسيس. شنو هما البرودكسيون دو ليكزارسيس؟ هما الفونت دو برودوي بلس variation de stock plus l'immobilisation produite pour elle-même. دونك شنو كتساوي هادي؟ كتساوي لا الصوم ديال هادو بثلاثة. دونك كتعطينا 1,890,000. الكونسوماسيون شنو هي الكونسوماسيون؟ هي لا صوم ديال هاد جوج، لاشا كونسومي اوتر شارج اكسترن. دونك اش كتساوي؟ كتساوي هادي زائد هادي، غتعطينا 1,250,000. دونك بقات لينا لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي شناهي؟ لا فالور اجوتي هي لا مارج بروت. دونك هادشي كامل عندكم في بلان كونطابل. هاد لاناليز فينونسيير دوسي نيميرو 2 راه كله غير كالكول، راه ما فيهش شي حاجه الجورنال كذا كذا، نتوما كتعرفوا انه غير كالكول. دونك هي البرودكسيون la marge brute sur vente plus la production moins la consommation. كتعطينا la valeur ajoutée. Voilà. Donc حنا عمرنا الطابلو ديالنا. السؤال اللي من بعد شنو قالنا؟ السؤال اللي من بعد compléter l'extrait du tableau d'exploitation différentielle. Donc هاد الطابلو ديفيرونسيال خصنا نعمروه وهذا. دونك ها هو عندي هنا. دونك عاطينا هما
autre charge variable وعطينا الريزولتا. حنا خصنا نعمرو الباقي. دونك شيفر دافير، شيفر دافير منين كنجيبو؟ دونك غادي ندير بين عينيا، غادي ندير تافر بين عينيا. دونك شنو هو الشيفر دافير؟ الشيفر دافير بيان سور شنو هو؟ هما كاع لي فونت ديولي، اي حاجه بعتها دخلت ليا فلوس. دونك كاع لي فونت كيتسماو كيعطيوني مجموع ديالهم، كيعطيني شيفر دافير. دونك شنو هو الشيفر دافير؟ كيساوي فونت دو مارشانديز هادي. دونك فونت دو مارشانديز اللي هي 480 ألف درهم بلس vente de biens et services produits 1,520,000. 1,520,000 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 2 مليون. دونك هذا هو الشيفر دافير. لو كو فاريابل، لو كو فاريابل شنو هو؟ قبل ما نعمرو لو كو فاريابل خصنا نعمرو هادو: l'achat revendu de marchandises, achat consommé de matières et fournitures و البرودوي فاريابل. دونك achat revendu de marchandises عندي في تي اف ار، ها هي هادي 230 ألف درهم. دونك غادي نجي ندير هنا 230 ألف درهم. achat consommé تا هي عندي، ها هي 810,000. 810,000. وهنا البرودوي فاريابل. دونك برودوي فاريابل منين غنجيبها؟ دونك الا لاحظتو معايا انهم عطاونا واحد اوتر فورماسيون قلت لكم خصنا نردو ليها البال. شنو قالك؟ قالك seule la variation du stock de produits est considérée comme produit variable. Donc شنو هو البرودوي فاريابل؟ برودوي فاريابل هو variation du stock de produit. فين هي variation du stock produit؟ عندي في التي اف ار ديالي هي هادي، شحال كتساوي 370 ألف درهم. 370 ألف درهم. دونك لو كو فاريابل اش كيساوي؟ كيساوي هادي بلوس achat consommé de marchandises autre charge et moins produit variable. غتعطينا 1,300,000. غادي نقصو produit variable. دونك هنا la marge sur le coût variable. La marge sur le coût variable شنو هو؟ هو chiffre d'affaires moins le coût variable. دونك شنو كيساوي؟ يساوي هذا مو هذا غيعطينا، دونك كيساوي هذا موان هذا غيعطينا 700,000. فوالا لي كو فيكس منين غيجيو؟ غادي يجيو انا عندي مارش سور كو فاريابل موان لي كو فيكس غادي يعطيني ريزولتا كورون. وبما ان عندي ريزولتا كورون دونك هادي شنو كتساوي؟ كتساوي المارش سور كو فاريابل موان غتعطينا 409,500. دابا خصني البورسونتاج. دونك الشيفر دافير ديما هو 100%. دونك ديما هو 100%. نديرها اون غران ونجيبوها شويه الوسط باش تبان. دونك هو 100%. بما انه 100% هادي شحال كتساوي؟ كو فاريابل شحال كيساوي ليا في المية؟ دونك الكو فاريابل هو البورسونتاج ديالو هو الكو فاريابل ديفيزي، دونك ديفيزي سور لو شيفر دافير فوا 100 غتعطينا 65%. وهنا شحال بورسونتاج؟ بيان سور بورسونتاج يا اما غناخد هادي نقسم على هادي ونضربها في 100، او غناخد 100 ناقص 65
دونك هي 100 ناقص 65. دونك كيف خديت قبيله 200 ناقص 2 مليون ناقص 1,300,000 عطاتني 700. دابا غناخد 100 ناقص 65 غادي تعطيني 35. فوالا دونك هذا هو الطابلو ديالي، حنا عمرناه. نمشيو نشوفو لي كيسيون اللي وراه. شنو قالك calculer le chiffre d'affaires pour lequel le résultat courant est nul. دونك شنو بغاو؟ دونك هنا طلبوا منا اننا نحسبوا seuil de rentabilité indirect. دونك nul. دونك طلبوا منا نحسبوا seuil de rentabilité. و seuil de rentabilité شنو هي؟ seuil de rentabilité اش كتساوي؟ دونك كتساوي لو كو فيكس. شحال عندنا لو كو فيكس؟ دونك هو عندي في الطابلو هنا. دونك كتساوي لو كو فيكس على لوطو ديال لا مارج سور كو فاريابل. دونك لوطو marge sur coût variable. marge sur coût variable. دونك شنو كتساوي؟ غادي نديرو هنا شنو كتساوي. دونك لو كو فيكس هو هذا divisé sur 0,35. على 0,35 هي 35%. هي 0,35 غتعطينا 1,170,000 درهم. دونك السؤال اللي وراه شنو باغيين نفس السؤال اللي وراه. Déterminer et interpréter la date de réalisation de ce chiffre d'affaires. يعني شنو طالبين عاوتاني؟ طالبين البوان مور. البوان مور شنو هي البوان مور؟ دونك البوان مور اش كتساوي؟ كتساوي seuil de rentabilité fois 12 divisé sur chiffre d'affaires. دونك لاحظوا معايا علاش درت 12. هنا في autre information شنو قالوا لي؟ قالوا لي le chiffre d'affaires de l'entreprise est réparti régulièrement sur les 12 mois de l'année. داكشي علاش درت 12. متفقين؟ بعض المرات كيقولوا لك خدينا واحد الشهر كونجي ما خدمناش واحد الشهر، برودكسيون ما درناهاش واحد الشهر، دونك كتاخد 11. ديما ترد البال لهادي. قالوا لك 12 غتاخد 12. قالوا لك خدينا شهر كونجي، خدينا شهر ما خدمناش ما درناش البرودكسيون ما هادي، غتاخد 11. دونك على حسب شنو عاطينك هنا. اذا غادي نديروها شحال كتساوي. قلنا seuil de rentabilité fois 12 divisé sur chiffre d'affaires. Donc هي 7,02. شنو هي 7,02؟ هي 7 mois فيرغول 02. يعني تقريبا ديك 02 تقريبا هي 7 شهور ونهار. 7 شهور ونهار. دونك شنو عاطينا عاوتاني؟ قال calculer et interpréter l'indice de sécurité. فوالا دونك انا ما كملناش. قال لك déterminer et interpréter. كيفاش غنديرو الانتربريتاسيون؟ الانتربريتاسيون هي دونك شنو هي الانتربريتاسيون؟ الانتربريتاسيون هو انني باش نرياليزي دي بينيفيس شنو خصني؟ خصني نضرب 7 شهور ونهار باش يلا نبدا نرياليزي دي بينيفيس. دونك لانتربريتاسيون غتكون على هاد الشكل، هو ان لا دات de réalisation du seuil de rentabilité est le 1er août 2017. Donc, à partir du 1er août 2017, l'entreprise a commencé à réaliser des bénéfices. Donc, à partir من نهار 1 août عاد كتبدا الشركة انها تدخل فلوس. Voilà, donc calculer l'indice
ou calculer l'indice de sécurité. Donc, je n'ai l'indice de sécurité. L'indice de sécurité ou le chiffre, donc l'indice de sécurité, qui c'est oui, le chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité divisé donc هنا غندير أخواس divisé sur le chiffre d'affaires fois 100. donc في الأخير كنضرب في 100. donc chiffre d'affaires شحال عندي غادي نكالكولي دابا كالكولي غادي ندير قوس الاول donc chiffre d'affaires قلنا moins seuil de rentabilité divisé sur le chiffre d'affaires هو هادشي كله غادي نضربو في الاخير في 100. شحال غيعطيني 41.5. Donc, l'interprétation, l'entreprise peut baisser son chiffre d'affaires de 41,5 sans compromettre sa rentabilité. يعني أنني ممكن نهبط الشيفر دافير حتى ل 41.5% ونبقى ترونكيل. اما الا فت 41.5% الا هبط الشيفر دافير اكثر من 41.5% غادي نبدا في لي بيرت، غادي نبدا نخسر. دونك دابا شنو عندنا انتربريتي لو راسيو دو فينانسمون بيرمانون 2017. فين هو الراسيو؟ هو هذا. شنو عطاونا؟ قال لنا ان 1,747,000 على 1,250,000 عطاتنا 1.33. السؤال الرابع كيفاش غنانتربريتي؟ دونك كنلاحظ ان لي ريسورس ستابل ديالي، دونك بما ان القسمه فاتت واحد يعني ان لي ريسورس ستابل ديالي فينونس لا توتاليتي des emplois stables. Donc la totalité des emplois stables. Donc نحبسو هنا حتى الجزء الثاني ونكملو نمشيو للغودريسمون والغوكلاسمون. الى ذلكم الحين استودعكم الله. السلام عليكم في امان الله.